السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنبتدي ان احنا نعمل توتوريال باستخدام الماسك واستخدام البرش تول. هنعمل سيلكشن على البورتريه اللي عندنا ده. هبتدي ان انا اخد الكويك سيلكشن تول وابتدي ان انا سيلكت الباك جراوند. هقلل من حجم التول، هختار الماينس، ابتدي اسلكت، بعد كده البلس، ابتدي برضو اسلكت تاني. مش مشكلة لو في حاجة هربت كده، هبتدي ان انا اسلكت تاني بحيث ان انا اظبط السلكشن بتاعي. انا بعمل بس السلكشن بشكل مبدئي. تمام كده، انا بعمل سيلكشن بشكل مبدئي. ليه بشكل مبدئي؟ لان انا اوريدي هضيف ماسك بالشكل ده واعكسه كنترول اي عشان بعكس الكالر اللي جوه الماسك. بعد كده هعمل ريفاين ماسك بحيث ان انا اقدر اظبط الديفوهات اللي حاصله سموث اكتر، والشيفت ايدج اخليها برضو از لاير ماسك. طيب هبتدي ان اقف على اللاير ماسك وابتدي ان انا اسلكت واظبط الحواف اللي موجوده دي بشكل افضل. طبعا هنا بضغط على اكس فبيتغير الباك جراوند كلر والفور جراوند كلر بحيث ان انا اقدر اسلكت. انا كده برسم كده، بخفي اجزاء من الصورة. تمام، ثم انا شغال بدوس على اكس عشان اغير ما بين الكالر الجديد او اللي هو الفور جراوند كالر والباك جراوند كالر اللي هما البلاك اند وايت. تمام، ونفس الموضوع برضو هنا. وابتدي ان انا سلكت على بقيه الصوره واحسن الحواف بحيث ان احنا نوصل للشكل ده. انا عندي الصوره او الباك جراوند بلاك، هيبقى ده شكل الصوره اللي عندي. هبتدي ان انا اخد الصوره دي، طبعا واخد منها كوبي، وابتدي ان انا اقول له ابلاي لاير ماسك، ابلاي لاير ماسك. كده اروح على البراش تول. انا اوريدي محمل الكراك اللي هي فيها الشروخ دي. هشوف بس كده هرسم على لاير شفافه عادي، وارسم بالابيض او ارسم كده. شوف بس الشرخ ده شكله كويس ولا لا. متواصل هنختار ده. بس انا عندي هنا مشكله ان انا محتاج ان انا اغير في اتجاه البراش. اتجاه البراش يبقى كده، فتبقى كده. انا عايزها 45 اكتر. تمام. عايز اكبر ده بالسايز، اقدر اكبر ده زي ما انا عاوز. انا عايز حاجه على قد على قد الوش ده او الجزء ده. اكبر كده، تكبر قوي، اقل شويه. اهي ممكن برضه ان انا ازود كده شويه اهو. اوكي، 1 2 بعمل مرتين. طبعا ممكن اعمل كنترول تي واغير شكل اكبر ده البلندنج مود. شوف الانسب. تمام.
ممكن اخلي دول حاجة واحدة. تمام كده دي بقى حاجة واحدة في البلاك. تمام. بعد كده هكريت ماسك تاني واروح على ان انا اكريت برش فاين نيو وهكريت برش. لكن مثلا البرش دي زي ما كنا عملنا المرة اللي فاتت ان هي تبقى تكست، تكتب كلمة لاف. اوكي. بعد كده اروح على edit و define brush نسميها love brush. تمام. واروح هنا على البراش تول، الاقي ان البراش تول عادية خالص. هبتدي ان انا اعمل لها بريسيت، يعني هعدل في من هنا. تمام. وهروح اغير في الشيب دايناميك شوية، واغير في السكاتنج اللي هو التوزيع بتاع الكلمة، واغير كمان في الدراي الترانسبيرنت هي ديت الايه اللي فيها الفرايتي بتاع الشفافية. تمام. ادي الايه الفرايتي بتاع الشفافية، بحيث ان يكون في حاجات شفافة وحاجات لا، بحيث ان في بعد كده. تمام. فانا انا كده غيرت في الترانسبيرنت. تمام. الفرايتي بتاع الترانسبيرنت تاني. احنا مش محتاجين حاجة تانية كده. تمام. محتاجين بس ان احنا نروح نسيف البريسيت براش 01. تمام. كابتشر براش سايز ان بريسيت، كل الايه السايز وكل الحاجات اللي احنا شغالين بيها تبقى متسجله. طيب هروح على البراش تول اللي هي فيها الكراك ده، واروح على الماسك. انا المفروض اصلا في الاول اعمل ماسك بلاك، يعني هدوس على الالت وبعد كده ادوس على الماسك فيديني ماسك بلاك. فانا هرسم على الماسك ده باللون الابيض. تمام. ممكن نشتغل تاني، نكبر السايز شوية، نبتدي ان احنا ايه نشتغل بالشكل ده. ممكن نكبر، ممكن نعمل فرايتي في السايز، يعني نروح على البريسيت تاني واقول له ان في السكاتنج هنا عندي الكمية ماشي، بس هنا كمان ده التوزيع. وممكن اقول له برضو بوز اكسس، يعني حوالين الاكس اللي هو الواي والاكس. تمام. وانا عايز كمان ايه فيد، برضو يكون فيها فيدنج. تمام. ويكون فيها ان احنا عاوزين نغير ادي الايه ماكسيم. ايوه. انا كده بغير فين؟ بغير في الحجم بتاع البرش، ما يبقاش كلها صغيرين او مش كلها كبار، فيبقى شكلها بالشكل اللي انت شايفه ده. ممكن ارجع تاني اشتغل بالاكس بحيث ان انا ايه اشيل اجزاء، يعني الغي اجزاء من الصورة واضيف تاني اجزاء لحد ما اوصل للمستوى او الشكل اللي انا عايزه. تعالى كده نجرب بالفاير ديت نشوف الدنيا شكلها ايه. دي فاير هحطها تحت المستوى ده. واو، طبعا في حاجة بتتعمل اقدر احطها فوق المستوى ده وفوق ده كمان، واغير انا في البلندنج مود، تبقى كده مثلا مع وجود الايه اللاير اللي ممكن اخد من دي نسخة او اطلع دي فوق. ممكن اغير دي فوق واغير كمان في الايه البلندنج مود بتاع دي، اغير في البلندنج مود بتاع دي. البرشات اللي موجودة دي ممكن اغير في حجمها
تمام. ممكن اشتغل تاني بالبرش، الغي اجزاء اللي اكبر، الغي اجزاء. ممكن اغير كمان المود بتاع البرش دي واخليه اللي هو السموث ده، بحيث ان انا احاول بس ايه احقق حاجه ان انا اخلي ده يختفي شويه. حاجه اسمها كولر لوك اب تيبل. انا مجهز كام فايل كده اشوف بس الوانهم هيتشرح ده بعدين تفصيلا. افتح السمارت اوبجكت واحط الصوره، شوف بس اديها الكولر مناسب بيها، اعمل يس. ممكن اشوف حاجة تبقى مناسبة أكتر. دي تاني مناسبة أكتر. على دي كويس. في كلر اوبتيك هو ده. اوكي، احنا كده استخدمنا البرش واستخدمنا الماسك وكمان البلندنج مود.